السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك استاذ طارق؟ الله يحفظك مية. والله انا سامع بالملاعب من يلعبون طوبة، ومثل اذا اجى واحد خوشي او فتشي او يلعب، ها؟ نعم. يقولوا له اليوم يومك يا بطل، اليوم تلعب جولة. اي والله. هسه احنا ندور على يدك، داعش شو سواها علينا ما هي حلوة، سواها بلا ملح. شاي يدك وين؟ داعش هو جدي هسه جاي يمد الحبل. ها؟ والله. هنا داعش الحز. شوفه وين يوصل حده. تاليته وين تاليته؟ شوية شوية هسه راح يطلع لهم يمحي الكرة الأرضية محو. اخوي. وأنا البارحة اتصلت بيه. جدي هواي راح شهداء، يعني لا وين ظل نايم؟ يوم يومين سنة شهر. زين. العراق قضى. قال لي يا ابن ولدي سوف أتيهم في ماء حار وتيزار. اي يابا. واكنسهم عن بكرة أبيهم. بس تعطيني مجال يا ابن ولدي، اعطيني مجال. يعني راح يجيهم. اي راح يجيهم. راح يبدي بيها من بغداد وهو طالع كلش للشمال. زين عنده كنس. استخبارات ما استخبارات موجودة؟ عنده اي. بوحده يعارك. هو بوحده بعد ما حاجة. شنو سلاحه؟ سلاحه شنو تريد موجود؟ يعني ماي وتيزاب؟ ماي وتيزاب ودهن حار. الله اكبر. والله. من فوق يذب عليه. من فوق السماء. يرش عليهم يشعر. زين هذول دين مدينة هذول داعش؟ والله داعش لا دين ولا مذهب. شنو؟ هم ناس مرتزقة وناس حرامية. سلابة نهابة. سلابة نهابة ويدورون على الفقراء ويدمرون بهم. إذا هم خوش زلم يعني واحد منهم أخو خيته يوصلون للبصرة. لا ما يوصلون وما يندقون بجماعتنا. لا هم خوش زلم خلي يوصلون جماعة جد. وشوف. وين يا معود جدك وين؟ الله وكيلك إذا ما محاهم محي. يعني هو ذيك المرة جدي راد متعارك أبوي راح وين يشلح سنة بالهند. انت سامع به؟ اي. وتعاركوا ويا الدكاترة كسروا سنة. ويلي. 73 دكتور هيك معصم مثل الواحد. الله اكبر. ليش تطق واسم؟ ليش تطق واسم؟ ليش تطق؟ مرد شلون البرتقالي؟ ليش تطق واسم؟ انا سمعت هو القاضي على التنظيم القاعدة بافغانستان. شرد هذا اسامة بن لادن شرد. هو كظه؟ قال له وذاك انت وسيم ابن الويدن انت خوش زلمة وكاظ الجبال شو اوقف اليوم؟ ويلي. جد يشيل عليك طينه من القاع. طيب قلت راحت لك تفتر شلون هاي تفتر مال التراب؟ حتى كشك طيرت لادن ابو وسام طيرته بالنجم الثاقب. الله اكبر. والله هسه طلع وسام. يا الله. يعني نتامل خير ان شاء الله. ان شاء الله نتامل. هاي رسالة نوجهها لداعش القذر. الشعب العراقي المظلوم ان شاء الله سوف يقضي عليهم حنيش الكبير باذن الله. ان شاء الله. إن شاء الله. داعش الوسخ النذل الخايس الشلب الحقير الحفاظه. اي نجوس شعب بريج. اي اغلط عليهم بالاجنبي. بالاجنبي. كم هرافيس اميس وخفرة امفيكو هرافيسو مكيف هرافيشو تلفزيون هرافيشو. مشكور ابو زياد. امانه صقارة داعش احنا. صقارة داعش حنيش الكبير. والنعم.